الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. هذه من أشهر العبارات اللي كبرنا عليها ملي كنا صغار، ملي كنا نقراو في الابتدائي حتى لوين وصلنا دوكا. الوغ هذا الفيديو الهدف تاعها الأساسي هو أنه جيت نوري لكم كيفاش نخططوا حياتنا، نخططوا عامنا الجديد باش نلحقوا نخدموا بزاف عفايس في وقت قصير. On a besoin des autocollants هكذا، papier autocollant اللي يتلصق، و ان كايي غوسور تاع انا درت 192 صفحة 192 باج. فوالا. على لوتوكولون انا رسمت فلامينغو، نتوما تقدروا ترسموا واش حبيتوا. دوك انا هكذا نلصقو ودرت بلانر 2020. فوالا دوك هدايا نلصقو هنايا. انا قربت لكم مليح باش تشوفوا الرسمه تاعي اللي رسمتها هكذا فلامينغو سامبل، ودوك نلصقو. فوالا كيفاش جاني مور ما لصقتو. Concernant les intercalaires, j'ai choisi de mettre 7 intercalaires. Alors, أنا خدمتهم بيديا، remarque برك. Alors, la première catégorie de l'agenda, to-do list, mon projet de fin d'études, watch list, ندير فيها les séries اللي حنشوفهم ou les films. books les livres اللي حنقراهم. budget نشوف les dépenses تاعي. ou YouTube. Voilà. Alors pour la première page, j'ai choisi de mettre le nom, le prénom, l'ism ou laqab diali, ou l'étudiante en quoi. Et ensuite j'ai choisi tani de mettre hadaya hadouma باش تسهل لي الخدمه. اذا كانت عندي اون نوت ولا نكتبها هنايا ونلصقها ديريكتومون. فوالا. ودرت هاد لو بتي، هاد لا بتيت روز. فوالا. الوغ نبدا نلصق لي زانتركالير ديالي. حنقسم الكاي تاعي على 7 بارتي. فوالا. دوك مور ما نكملهم نوريهم لكم. الوغ بور لاجوندا كتبت كاع لي موا دو لاني مع لي جور: janvier, février, mars, avril, mai, etc. pour le to-do list درت دي كاز هكذا، دي كاز كوشي. هنايا نكتب فيهم كاع لي تروك اللي لازم نديرهم. اشاك فوا ندير حاجه نكوشيها هكذا باش تعطيني اون موتيفاسيون نكمل الباقي. وبيان سور درت لا دات هنايا، شاك جور نكتب لا دات تاع النهار اللي راني فيه و لي تاش اللي لازم ناكومبليهم في هذاك النهار. Alors pour mon projet de fin d'études, mon projet de fin d'études il est composé de 2 parties. Un des parties pratiques ou un des la rédaction de mémoire de fin d'études. Ou درت هنا كتبت le thème ديالي. La première هنايا la deuxième page درت les articles à réviser et à résumer et à traduire. Donc نتوما و le projet تاعكم. انا درت les articles اللي لازم كاع نشوفهم نديرهم la révision ونديرهم la traduction نريزوميهم باردون. ودرت دي كازا كوشي اوسي هنايا باش اشاك فوا نكمل لا ليكتور دو لارتيكل نكوشه. فوالا هكذا نعرف واش راني ندير ونعرف لو ديفلوبمون تاعي في مون بروجي فان ديتود. بور ماي واتش ليست انايا درت تاع نتفليكس، قسمتهم en 2 catégories séries et movies. لي سيري اللي شفتهم درت شاك سيري نشوفها ندور عليها. كيما هنايا ريفرديل شفت لا بروميير برك، لا دوزيام ولا تروزيام ما شفتهمش. تين وولف شفت لا بروميير هادوما كاع الباقي ما شفتهمش اكسيتيرا. كيما هنايا في موفيز لي فيلم بايرد بوكس اللي نشوفو نكوشه
ونعطيلو دي كور. اللي عطيت لهم 3 كور ما عجبوني بزاف، اللي عطيت لهم موان 2 عجبوني، اللي عطيت لهم ان سول كور عجبوني بصح ماشي با ترو. فوالا هذه هي. بور لي سيري تورك تاني درت لهم توت اون باج ليهم اللي راني نتبعهم، ونكتب ليبيزود اللي لحقتلو باش هكا كي نحب نكمل ما تسلفليش، نجي ديريكتومون نشوف وين راني وين حابسه ونكمل. بور لو بودجي هنايا نشوف شحال صرفت. الوغ درت اون فeuille pour chaque mois كيما هنا le mois de janvier, la date, les dépenses ou l'article acheté. Voilà. Pour la partie books, درت 3 feuilles. La première feuille خليتها les livres en arabe و à chaque fois نلحق الكاش باج كي نكون نقرا نكتب هنايا لا باج اللي لحقت لها هكذا باش اون كا او زعما يتبحر لي لو تروك ماشان هذاك انا على بالي وين لحقت. فوالا عندنا لي ليفر ان فرونسي وعندنا ان انجلي كادو ومن بعد نكتبهم. بالنسبه لا بارتي تاع اليوتيوب درت كاع مي فيديو كاع لي زيدي اللي يجوني في راسي نكتبهم كيما هادوما كاع يتيك لي فيديو اللي صورتهم. اذا حبيتو تشوفوهم انا متاكده بلي حيعجبوكم. ما عليكم غير تدخلوا لقناتي افكار وتدابير سيسي هكذا يلحقكم كاع الجديد و تشوفوا كاع مي فيديو. فوالا هاي قناتي. على بالي حتعجبكم بزاف باسكو نشارك معكم كاع يديك الافكار اللي عندي كاع الوصفات كاع العفايس المفيده. بنات زدت انا انتركالير سميتو لونغ باش ندير اون روتين سبيسيال باش نتعلم لغات جدد هكذا او موان نامليوري مي كاباسيتي ونامليوري ونديفلوبي روحي تري تري بيان. فوالا سي تو. هذه هي ودوك نوريلكم كيفاش نديتيكتي لو بلو رابيدمون بوسيبل مي انتركالير اي مي بارتي. ليتس ستارت. Alors باش نديتيكتي مي بارتي لو بلو رابيدمون بوسيبل alors j'ai حنوتيليزي هاد لي بوستيت جايين كيما هكذا. فوالا نكتب هنا فيهم شاك بارتي هكذا باش تمتم نصيبهم. دوك نديرهم ونولي لكم. هادو مر ما كتبت فيهم ودرت لهم هكا دي بسي ديسان قدامهم باش تمتم نعرف. دوك نروح نلصقهم ونولي لكم. لو ريزولتا مر ما درت لي بوستيت هادوك كتبت عليهم دوكا تمتم نقدر détecter les pages. Voilà. Voilà, to-do list. Projet de fin d'études. My watch list. Books. Budget. YouTube. Et la partie langue. فوالا انا هذه زدتها باش يبان تاع صح فلامينغو. وهذه هي هذا هو البلانر تاعنا فينال. شفتوا كاي بازيك سامبل نقدروا نديروا البلانر تاعنا الوغ كو برا يبيعوهم فريمون يلحقوا حتى ل 2000 دينار. الوغ ايفو ميو الواحد يدير عفايس هكذا بيديه ويعرف واش هو يدير وعلى حسابه هو. فوالا سي سا. الوغ انا نقول لكم بسلامه تهلاو في روحتكم وما تنساوش خططوا لحياتكم برمجوا لحياتكم باسكو سي تري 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 امبورطون. هاد العفسه تبان لكم سامبل بصح هي اللي تعطيكم لا موتيفاسيون باش تعمليوريو روحكم وديفلوبيو روحكم وتولوا بلو
برودكتيف. فوالا هذه هي. نقول لكم باي باي، تهلاو في رواحتكم، ما تنساوش ديروا لي جيم، ابوني فوالا، و ان بتي كومونتير، و اذا حبيتوا بارطاجيو لو ماكسيموم ما فيديو هكا باش نزيد ندير لكم بلوس دو فيديو على دي زيدي واحد اخرين. و ماذا بكم برك تقولوا لي نطلب منكم حاجه صغيره برك صغيره، تقولوا لي واش راكم حابين تشوفوا كم فيديو. هذه هي. باي باي، تهلاو في رواحتكم، بيزو، باي.